زيارة أوباما لمصر لها شكل ولها هدف، وهنا الشكل والهدف مختلفين اختلاف كامل، وده ذكاء سياسي. شكل زيارة أوباما لمصر هي زيارة أوباما اختياره لمصر وإعطائه رسالة لمنطقة الشرق الأوسط كلها والمسلمين العالم بنفس الأسلوب اللي قام بيه في تركيا، ولكن هيكون باختلاف بعد استخدام عبارات مختلفة. ده الشكل، عملية مصالحة. الإدارة الأمريكية بتقوم بدور عملية مصالحة للشعب العربي على الفترة اللي فاتت. إنما إيه هو الهدف؟ الهدف يختلف اختلاف كامل، وعشان ننظر للهدف الاختلاف الكامل لازم هنا نوضح حاجة واحدة: إيه هي مصالح أمريكا وإزاي بتنظر أمريكا لمنطقة الشرق الأوسط. مشكلة منطقة الشرق الأوسط أصابت الإدارة السياسية الأمريكية على الفترة اللي فاتت كلها بالإحباط، وبدأت أمريكا تزهق من الأسلوب ده، وواضح في الأيام الأخيرة منذ استلام أوباما للرئاسة حتى في الإعلام بأن لابد من نهاية حل مشكلة الشرق الأوسط. الإدارة السياسية الأمريكية بتنظر لمنطقة الشرق الأوسط كترابيزة عليها جيم من الشطرنج وعليها لاعبين، وهي الحكم، وهي بتقوم بعملية تفريق الأدوار وبتدي لكل واحد دور. أحيانا بتدي دور لواحد إنه يكسر قانونه وبتسمح له بيه لأن هي الحكم، وأحيانا بتتغاضى عن لعبة قذرة بتستفيد منها، بتتأكد إنها من صالحها. اللاعبين اللي على الترابيزة ديت دول لها دور، ودول ما هي إلا عبارة عن قطع شطرنج ممكن تموت وممكن أمريكا تضحي بيها، ومن ضمن الدول برضو المضافة لهم بعض الأحزاب والمنظمات. إنما هنا لما بتنظر للعبة وهي بتقود اللعبة الشطرنج وقوانينها على الأرض، بتنظر للاعبين فيها بتحتاج تديهم أدوار زيادة، ودول بتحتاج تسحب منهم الأدوار. فهنا اللاعبين على الترابيزة لاعب قوي مدلل لسيطرة على النظام الأمريكي هنا واللابي الإسرائيلي وهي إسرائيل. لاعب على الترابيزة ذكي زي تركيا، لاعب على الترابيزة مهم متعصب متعنت زي إيران، لاعب غني لا يمكن الاستغناء عنه زي السعودية، لاعب صغير فرض نفسه على الجيم زي قطر. والهدف هنا مساندة لاعب تاني خالص، وهو لاعب عجوز فقد دوره في المنطقة، ولكن مكانته مهمة بمكانته في تاريخه وفي مركزه وفي قيمته. لاعب فقد دوره داخل وخارج المنطقة اللي هي مصر. ده الهدف من زيارة أوباما، دفع مصر بإعادة دورها في منطقة الشرق الأوسط. ده الشكل وده الهدف، مختلفين اختلاف كامل. ولكن احنا هنا يجب علينا ان احنا كعرب كشعب عربي ذكي لازم نعرف ان احنا لازم ندخل اللعبة ولازم نثبت ان احنا لنا دور. سمعت كلمات كتيرة من محللين وخبراء سياسيين في الاعلام العربي كله، انما للأسف مفيش نقطة الوضوح. البعض بيطلب فيها انها فرصة ان اوباما جاي يدينا ديمقراطية. غلط. احنا لينا دور لازم نقوم بيه، وهنا الدور اللي نقوم بيه لازم نرجع فينا لشهامتنا ونخوتنا العربية. رجوع الديمقراطية لأي شعب عربي حق شرعي، ولازم الحق ده تاخده بنفسك، ما تطلبش فيه المساعدة من زعيم أمريكي أو من أي دولة أو من أي منظمة. لازم نعرف إن أمريكا لابد إن هي تتعامل مع أي نظام مهما كان ديكتاتوري أو ديمقراطي طالما كان هذا النظام يتعامل معها مع مصالحها. إنما الديمقراطية ما بيقلقش أمريكا ولا هو مسؤولية أمريكا بإن هي تديك أنت الديمقراطية. وهنا اللي أنا بنقول عليه على الدور اللي يجب تقوم بيه الدول العربية نفسها، ما تطلبهوش من أمريكا، ولكن تعالى استغلال الفرصة. ازاي نستغل فرصة زيارة اوباما
لتحقيق فعلا الهدف والحل اللي العرب محتاجينه وحق لهم ان هم يطلبوه من امريكا، وهي مشكلة الشرق الاوسط الاساسية، وهو المشاكل بين اسرائيل والعرب. لابد ان احنا نوضح لاوباما برسالة عكسية، وان احنا مش كمسلمين ضد اسرائيل، احنا كعرب ضد اسرائيل، والضد هنا والعداوة هنا اللي بنطلب فيها ان هو الحق العربي اللي اوباما كراجل قانون قال عليه ووضح عليه يجب اللجوء للامم المتحدة. وهنا العرب مطلوب منهم ان الشعب العربي يطلع ويكون له دوره، ويطلب احنا ما بنسألكش على حاجة انك انت تساعدنا عليها، احنا بنطلب على حاجة انت بتؤمن بيها ومشارك فيها، وهي استخدام القانون، الرجوع للامم المتحدة، مش المجية لمصر، الرجوع للامم المتحدة وتنفيذ قرار 242 و 338. لان هي دي المشكلة الاساسية. في مشكلتين اساسيتين في منطقة الشرق الاوسط: وجود اسرائيل وغياب الديمقراطية. غياب الديمقراطية ديت ما نطلبهاش من امريكا، لان ده حقنا احنا ومهمتنا احنا نقوم بيها. انما وجود اسرائيل اصبح امر فوقنا وفوق قوتنا، فاحنا يجب هنا الشعب العربي يقوم بالدور اللي قيادته الانظمة العربية فقدته طوال ال60 سنة اللي فاتوا، وان احنا بنطلب بنفس المبدأ وبنفس الاسلوب اللي بيطلبه اوباما، اللي هو دايما الالتجاء للامم المتحدة والالتجاء للعالم والرأي والحق. تنفيذ قرار 242 و 338 دول اللي احنا محتاجين نديهم الرسالة للرئيس اوباما لما بيجي مصر او بيجي منطقة الشرق الاوسط. بنعملها ازاي؟ بان كل عربي موجود في مدينة او في دولة او في عاصمة في اي دولة عربية يطلعوا في نفس اليوم اللي هو بينزل فيه القاهرة مطالبين بيه بيافطة واحدة: التزام القانون يا راجل القانون 242 و 338. هنا يبقى للشعب العربي دور، وهنا بنحول الرسالة اللي يجي يديها لنا اوباما بان احنا بنديله الرسالة اللي يجب اللي ينظر عليها وعدم التجاهل فيها. ده اللي يجب الشعب العربي يقوم بيه. الدول زي ما قلت لكم والانظمة العربية كلها مش هتقوم الا بالادوار اللي بتفرضوا عليها امريكا، انما الشعب العربي هنا ليه دور لازم يقوم بيه، لان مش موجودة الديمقراطية. الديمقراطية ده غرض تاني غير الزيارة دي خالص. اذا كان اي حد يفكر ان اوباما جاي هيفرض على الانظمة العربية كلها تتخذ نظام الديمقراطية فده غلط، لان الانظمة اذكى مليون مرة من هي تستخدم اسلوب ويعمل الديمقراطية شكل مش حقيقة، لان ما حدش هيسيب نظامه. فتعالى هنا نركز على المهمة واستغلال الفرصة، فرصة العرب كلها والشعب العربي كله، زي ما قام في كل عاصمة بمناصرة غزة. هنا كانت الفرصة ان يبقى الرسالة وجها لوجه بين الشعب العربي كله وبين اوباما. قرار 242 و 338 القرارين دول قرارات متحدة، وهو اعلن يجب دايما الالتجاء للامم المتحدة وعدم تحمل امريكا المسؤولية لوحدها. احنا بنطلب منه الكلام اللي هو قاله ان هو ده اللي يتنفذ، ونبعد عن اهداف احنا محتاجينها مش من حقنا ان احنا نطلبها منه، وهي الديمقراطية، وده موضوع تاني خالص. ده اللي العرب لازم يستغلوه، وده الدور الاساسي للشارع العربي ان يقوم بيه.